السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنحاول نخدم معكم واحد التمرين تطبيقي حول الفقره ديال لانكلوزيون، يعني التضامن. قبل ما نخدمها معكم غنحاول ندير لكم تذكير. شنو هي ا ضمن بي و ا ليس ضمن بي؟ شرحوا شنو هما هادو، ركزوا معايا. دابا ا ضمن بي شنو هي المعنى تاعها، وهادي شنو هي المعنى تاعها؟ ا داخله في مجموعه بي، بحال اعتبرنا هذه مجموعه ا، هذه مجموعة بي، داخلة فيها. متفقين اش كنقصدو بها؟ كنقصدو بها انه لكل اكس من واحد المجموعة او اللي هي المجموعة الرئيسية، اللي هي المجموعة اساسية اللي كتشتغل بها. عندك اسيدي شكون عندك اكس كتنتمي ل وخاصك تبين بلي كاين واحد التكافؤ. خاصك تبين عافاكم واحد سمحوا لي استلزام ماشي التكافؤ. عقلوا ما عندكمش تساوي ضمن اكس كتنتمي لبي. دابا غندوز ل ليس ضمن بي. شنو هي ليس ضمن بي؟ معنى انه لكل اكس كينتمي اش عندك؟ شنو هو ليس ضمن بي؟ يعني هو النفي تاع ضمن بي. شنو هي النفي تاع لكل اكس كينتمي يعني يوجد واحد اكس كينتمي ل متفقين. دابا عافاكم بغينا نحدو النفي ديال هادي. باش تحدد النفي ديال هادي بحال لقيت عندك بي تستلزم كي. الا بغيت تحدد النفي تاعك خاصك تحولها لبي بار او كي. في الاول خاصك تحولها لبي بار او كي، هاديك الساعه تلقى النفي ديالها. بحال دابا هنا شنو غنحولوها؟ فين هي بي؟ هي اكس كتنتمي ل و كي هي اكس كتنتمي ل بي بار هي اكس تولي هي اكس لا تنتمي الى او هاي سيدي او اكس او كي بقات هي ما دخلتش على البار. اذا اكس كتنتمي لبي غتبقى هي. متفقين؟ عقلوا الا بغيتو تلقاو النفي تاع بي كتستلزم كي خاصنا ضروري تحولوها لبي بار او كي. هاي حولت. متفقين. دابا ملي حولت هاد التشكيل ساهل باش نلقى النفي ديالها. باش نلقى النفي ديال بي تستلزم كي خاصني نحولها لبي بار او كي. متفقين. دابا النفي ديال هادي راه هي هادي. علاش؟ لحقاش هادي بي تستلزم كي معناها هي بي بار او كي، يعني شي النفي ديال هادي كامله راه هي النفي ديال هادي كامله. متفقين. دابا حنا النفي ديال هادي اكس لا تنتمي الى هي اكس تنتمي ل النفي ديال او هو اكس كتنتمي ل بي اكس لا تنتمي الى بي. وصلان بي. متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نعطيكم بعض التمارين التطبيقيه في هاد التضمن. تصنتوا لي مسح السبوره. دابا حنا عطينا التفكير في القاعده باش نعطيو بعض التمارين التطبيقيه. تصنتوا قالك بغيت نسولكم واش ان ضمن زد ولا لا؟ ان ضمن زد ولا لا؟ قريتوها في السينكيام. سمحوا لي فهادي كتسول واش كتسول راسك واش كل عنصر كاين في ان يوجد في زد ولا لا؟ نعم كدير عباره صحيحه، كدير هادي صحيح. علاش؟ لان كل عنصر من ان يوجد في زد. متفقين. بغيت نسولكم كي واش ضمن زد ولا لا؟ كي شنو هي كي؟ هي مجموعة أعداد جذرية، يعني نومبر غاسيونيل اللي كيتكتبو على شكل أ ل بي. وزد شنو هي زد؟ هي مجموعة أعداد الصحيحة النسبية مفيهاش فاصلة. أ ل بي ملي كتقسم أ ل بي بشرط بس يكون كيخالف الصفر حقاش كاين في المقام. ملي كتقسم أ ل بي كيعطيك عدد فيه فاصلة. واش هادي ضمن هادي؟ غدير ليس ضمن هادي. غتاخد مثال كونتر اكزومبل، يعني مثال مضاد. اش غتقول؟ غتقول لأنه يوجد واحد على جوج من كي لا ينتمي إلى زد. ما تاخدينا واحد على جوج. يوجد
واحد على جوج يوجد، ولا غتكتب لي أنه يوجد عناصر في كي لا توجد في زد. مثال واحد على جوج، لدينا واحد على اثنان تنتمي إلى كي ولا تنتمي إلى زد. صافي. دابا تبعوا معايا دابا في هذا المثال هذا غندوز ليكم. دابا عطيت قلت لك لتكن ام تاع 12 و ام تاع 4 مضاعفات عدد 12، يعني لي مولتيبل دو نومبر 12. اثناشر وأربعة على التوالي. كيفاش على التوالي؟ أنا نشرح لكم. يعني ام 12 مضاعفات عدد 12، ام 4 مضاعفات عدد 4. السؤال دابا قلت لك بين أن، يعني مونطخي كو ام تاع 12 انكلو ام تاع 4. يلا بينو كنديرو. غنبقى غادي معكم بشويه. حنا ملي غنطلقو من ام كتساوي 12 بحال قلتي انت منبه. المقصود تاعها هي ان خاص تاخذ اكس كينتمي ل ا وفي الاخر تحصل على ان داك اكس خصو يكون ينتمي ل بي. متفقين فهاد؟ متفقين. دابا حنا اش بغينا نبينو؟ بغينا نبينو هادي ضمن هادي هي ا وهادي هي بي. الوغ خصنا ناخدو في الاول غنديرو ليكن اكس ينتمي الى المجال ام 12. اذا اكس غيساوي شنو هو ام 12؟ ومضاعفات عدد 12. مضاعفات عدد 12 نتوما كيفاش كتكتب؟ سهله، هي 12 ك مضاعفات عدد مثلا مضاعفات عدد ا هي ا، جوج ا، 3 ا، 4 ا، 5 ا، 6 ا، 7 ا. فايت شارحها في الفيديو ديال لي زونسومبل السابقين. دوزو الفيديو ديال لي زونسومبل السابقين، كل الجزء الاول والجزء الثاني شارح هادشي. متفقين؟ هادشي هذا ركزوا معايا دابا في هادشي مزيان. دابا 12 نقدروا نجبدو منها 4 ولا لا؟ ولكن شنو غنديرو؟ خاصنا نديرو يوجد، خاصنا نديرو بحال هكا. بلاتي قبل ما نديرو هاد انا نقول لكم شنو خاصكم ديرو. شوف انا نقول لكم بالترتيب خاصكم ديرو. خاصكم ديرو في الاول هاي ليكن كيف درت لكم اكس ينتمي الى ام 12. عاد ديك الساعه ترجع تسطر غدير اكس كينتمي ل ام 12 باش يكون عندك داكشي منظم. اش غتسطر؟ انه يوجد واحد ك كينتمي ان تيل كو اكس تساوي 12 ك. صلاني بي 12 تقدر تبدل من 4. يعني اش؟ يعني يوجد واحد ك كينتمي ان بحيث اكس كتساوي 3 في 4 ك. ولا غنصبق 4 في 3 ك. غندير نضع ك سكوند تتساوي 3 ك. اذا اكس تنتمي الى ام 12 اش غتولي؟ هي يوجد واحد ك بريم ولا ك سكوند اللي بغيتو. انا ك سكوند غندير ك سكوند ينتمي الى ان بحيث اكس يساوي 4 ك سكوند. هادي رديتها ك سكوند. متفقين؟ اذا اش كيعطينا؟ ان اكس كتنتمي هنا مجال كتنتمي من المضاعفات 4 ام تاع كاخ. لحقاش كتكتب على شكل 4 ك، كتكتب على شكل 4 ك. متفقين؟ بما اننا شو الناس طالقنا من هنا وحصلنا على هاد، غتقول اذا انا غنستنتج بلي ام تاع 12 غتكون ضمن ام تاع 4. صلاني. متفقين. غندوز لكم واحد التمرين تطبيق واحد اخر غنكتبو لكم. فهمتوا؟ نكتب لكم واحد التمرين تطبيق واحد اخر. قلت لك في هاد التمرين التطبيقي عطيتك واحد دو اونسومبل. سمحوا لي نكتب لكم السؤال. قلت لك نعتبر المجموعتين عطيتك المجموعة الأولى أ هي بي على 3 زائد كابي
حيث ك كتنتمي لزد. و بي كتساوي ناقص 11 بي على 3 زائد كابي حيث ك تنتمي لزد. ما درت لحد دابا والو، فقط شديت او بي كنكتب لكم بها في السؤال. السؤال الاول قلت لك بين ان غتكون ضمن بي و بي غتكون ضمن هذا اول سؤال. ثانيا قلت لك ماذا تستنتج. دابا غنحاول نبين ضمن بي. شنو نكتب؟ عندي واحد العرض بحال نكتبو لي نبين ان ضمن بي. غنكتبو لي يكون باغ اكزومبل اكس ينتمي الى اكس عنصر من متفقين. غادي نرجع للسطر غندير اكس كينتمي ل اش غادي يعطيني؟ اكس غادي ينتمي لهاد المجموعة، يعني غادي يساوي ليا بي على 3 زائد كابي متفقين. دابا اش كتقول عندي في المجموعة بي؟ خاصني من هنا خصني اشني هي ضمن بي، معناه ان خص ننطلق من اكس كتنتمي ل وتحصل في الاخر على اكس تكون كتنتمي لبي. دابا اش خصني نحصل في الاخر؟ اكس تكون كتنتمي لمجموعة بي باش فيها ناقص 11 بي على 3. الا بغيت ندير فيها شنو غندير؟ غنزيد 11 بي على 3 ونقص 11 بي على 3. بحال هكا تقول بغيتي تزيد لنا شي عدد، زيد لنا 4 غتزيد 4 ونقص 4، غتزيد 5 ونقص 5، وكذلك هنا غتزيد 11 بي على 3 ونقص 11 بي على 3. هنا تولي اكس كتساوي ناقص 11 بي على 3. صبقتها هي الاولى. علاش؟ لحقاش بغيت نبين ان اكس كتنتمي لبي و بي فيها ناقص 11 بي على 3. صبقتها هي الاولى بحال زائد 11 بي على 3 زائد بي على 3 زائد كابي. اش غطينا؟ اكس تساوي ناقص 11 بي على 3. هنا المقام واحد فينا هو 3. شو معنى مزيان المقام واحد هو 3؟ 11 بي زائد بي، عندي زائد 11 هي 12 بي زائد بي. ما درتش لحد دابا والو. سمحوا لي نكمل لكم هنا. اش غطيكم؟ اكس كتساوي ناقص 11 بي على 3 زائد 12 مقسوم على 3 هي 6 بي زائد بي. 6 بي زائد بي شحال؟ ولكن انا شديت نسمحوا لي عافاكم، راه نسيت كابي وخاصني ندير عاوتاني هنا بحيث كا ينتمي الى زد. بحيث كا ينتمي الى زد. شوف شنو نسيت هنا عافاكم، سمحوا لي راني نسيتها. انا كنقول لكم سمحوا لي راني نسيتها. كابي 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 متفقين. مساحة السبورة عافاكم سمحوا لي راني نسيت هنا واحد كا، نسيتها متفقين. دابا ركزوا معايا، انا غادي معكم بشويه بشويه. هنا خصني ندير كابي مع كا كتنتمي لزد. درت لحد دابا والو. هنا نسيت كابي درتها دابا متفقين. غنحاول مساحة السبورة باش نحاول نكمل لكم هنا. اكس غتساوي ناقص 11 بي على 3 باش انا من بي زائد 6 زائد كا فوا بي بحيث كا ينتمي الى زد. دابا شنو غندير؟ غندير نضع 6 زائد كا. شنو غندير؟ شوف هنا كاينه كا في بي وهنا كاين عندك 6 زائد كا. الوغ ديك 6 زائد كا غتقدر انت كا بريم ولا كا سكوند اللي بغيتو. غندير نضع كا بريم كتساوي 6 زائد كا مع كا بريم تنتمي الى زد، لان 6 وكا كتنتمي زد. كا عندك كتنتمي زد، زدتي على 6 غتعطيك عدد كينتمي زد متفقين. اذا وغترجع للسطر غدير اكس تنتمي اش غتعطيك؟ ان اكس غتساوي ناقص 11 بي على 3 ما كندير والو
زائد ك بريم بي. اش غتعطيني في الاخر؟ سمحوا لي نمسح السبوره. غادي تعطيني بلي اكس كتنتمي لبي. صافي صافي، انا هاي وصلت لها في الاخر. متفقين. دابا تعاود دابا الاخرى بي ضمن ا. دابا نمسح دابا السبوره باش نبينو ان بي ضمن ا. كي غندير تنبين ان بي ضمن ا، ركزوا معايا. هاي نبين ان بي ضمن ا. غندير ليكن اولا اكس كينتمي لبي. ضروري تسبقون بي. علاش؟ لحقاش بي ضمن ا يعني خصك تبين اكس كتنتمي لبي، كتستلزم لك بلي اكس كتنتمي ل ا. غندير لدينا اكس كتنتمي لبي، يعني اكس غتساوي هاي ناقص 11 بي على 3 زائد ك بي، بحيث ك تنتمي لزيرو. ضروري خصكم ديروها، ضروري انا كنقول لكم ضروري ديكلاريو بها، ضروري ومؤكد ضروري. متفقين؟ اش غتعطي اكس غتساوي ا في بي على 3. اذا بغينا نضيفو هنا شنو غندير؟ غنزيد بي على 3 ونقص بي على 3. ناقص 11 بي على 3 ناقص، ولكن افضل شيء غنسبق بي على 3 هي الاول، حقاش عندي ا في بي على 3 هي الاول. هاي بي على 3 ونقص بي على 3 وندير ناقص 11 بي على 3 زائد ك بي مع ك ينتمي الى زد. صلانك دابا اكس اش غتعطيني؟ اكس تساوي بي على 3 ناقص، هنا نوحدو المقامات، مقام 1 و 3 ناقص بي ناقص 11 هي ناقص 12 بي على 3 زائد ك بي مع ك ينتمي الى زد. صامي غنحاول نمسح السبوره باش نحاول نكمل. هنا اش كتساوي؟ بي على 3 غتبقى ها هي زائد ناقص 12 تقسمو على 3 هي 6 بي، 12 تقسم على 3 زائد ك بي مع ك ينتمي الى زد. نمسح السبوره باش نحاول نكمل لكم. هنا اكس اش غتساوي؟ بي على 3 باش نعمل واحد بي يعني زائد ناقص 6 زائد ك فوا بي مع ك ينتمي الى زد. شنو غندير دابا؟ نضع ك بريم تساوي ناقص 6 زائد ك مع ك بريم ينتمي الى زد. صلع النبي. اذا وغنرجع للسطر غنكتب اكس تنتمي بي، كتستلزم ان اكس كتساوي بي على 3 زائد. علاش؟ شو انا اش عندي فيها زائد، حتى اش عملت بالزائد ك بريم بي مع ك بريم ينتمي الى زد. هاي بدات هدابول هادي رومبلاسيتها ب 4. في الاخر غندير تستلزم ان اكس تنتمي ا. هاي يعني بي ضمن ا. ماذا تستنتج؟ عندك ا ضمن بي و بي ضمن ا. الا كانوا عندك هاد الجوج راه غنستنتجو بلي المجموعه ا غتساوي المجموعه بي. صافي هادي راه قلناها في الحصه السابقه. متفقين. بهاد الحصه نكون كتبت معكم بهاد القدر هذا. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول نكمل معكم بقيه الدرس ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.